اللي بتقوله ده بقى قائد؟ لو سمحت بقى انا عايز اروح، انا تعبت. تروح تروح عشان تافه، عشان ده حس بالحكام. انا ما اقدرش اروح ولا يهدالي بال الا لما اطمن ان كل الناس مرتاحه في المعسكر. حد ناقصه حاجه؟ حد عايز حاجه؟ يا ابني انا حاكم عادل. الله، انا هسمي اسم مسرحيتي الجديده الحاكم العادل. لا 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 لا، الرجاله كلها هتحس انك بتطبل لي وبتعرعر. وانا عرعر ليه بس يا ريس؟ انا فنان حر وبقول الحقيقه. طيب عايز كده هسميها الحاكم العادل الفشيخ. لا، هسميها الحاكم العادل الفشيخ وصديقه يزيد المعرعر.